السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ معاكم مس نسرين. ان شاء الله النهاردة هناخد درس جديد من دروس اللغة العربية للصف الرابع الابتدائي. درسنا النهاردة بعنوان طيور لا تطير. درسنا بيتكلم عن مجموعة من التلاميذ ذهبوا إلى المكتبة وبدأوا يتصفحون موسوعة علمية عن الطيور. يعني ايه موسوعة علمية؟ يعني مجموعة من الكتب بتضم معلومات مفصلة عن موضوع معين. الموضوع اللي كانوا بيقرأوا فيه في اليوم ده كان عن الطيور. التلاميذ عرفوا ايه عن الطيور من خلال الموسوعة العلمية؟ عرفوا ان كل الطيور تتشابه في ان لها اجنحة وريش، ولكن قدرتها على الطيران متفاوتة. يعني ايه متفاوتة؟ يعني هناك طيور تستطيع الطيران لارتفاعات كبيرة جدا، تعلو وتهبط بمنتهى السهولة، بتقدر انها توصل لارتفاعات كبيرة جدا في الفضاء لدرجة انها تقف على قمم الجبال. وهناك طيور تستطيع الطيران ولكن على ارتفاعات أقل، قدرتها على الطيران أقل. وهناك طيور لا تستطيع الطيران، هناك طيور لا تطير. طيب، طيور لا تطير زي إيه؟ زي طائر النعام، وهناك طائر البطريق، والديك الرومي، والطاووس. تعالوا بينا نقرأ درسنا ونتعرف أكتر معلومات عن الطيور التي لا تطير، ولماذا لا تستطيع الطيران، وما المميزات الأخرى التي وهبها الله لها لتعوضها عن عدم قدرتها على الطيران. تعالوا نقرأ الدرس مع بعض. طيور لا تطير. كل الطيور لها أجنحة وريش، ولكن قدرتها على الطيران متفاوتة. قدرتها معناها قوتها، ومضادها عجزها. قدرة جمعها قدرات. متفاوتة قلنا معناها مختلفة. طيب، فهناك طيور تطير في الفضاء. كلمة الفضاء جمعها الأفضية. الفضاء الأفضية. طيب، تعلو، مضاد تعلو تهبط، وكلمة تعلو معناها ترتفع. تعلو وتهبط وتتنقل هنا وهناك، فوق الأشجار وعلى الشواطئ. كلمة الشواطئ جمع، مفردها شاطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. العالية مضادها المنخفضة. كلمة قمم جمع قمة، وهي أعلى الجبل. قمم الجبال أعلى مكان في الجبل، ومفردها قمة. طيب، لو سألتك هنا سؤال وقلت فيما تتشابه الطيور وفيما تختلف. فيما تتشابه الطيور وفيما تختلف. تتشابه الطيور في أن كل الطيور لها أجنحة وريش. تتشابه في أنها جميعا لها أجنحة وريش. طيب، تختلف في إيه؟ في قدرتها على الطيران. تختلف الطيور في قدرتها على الطيران، لأن قدرتها على الطيران متفاوتة. طيب، لو سألتك سؤال وقلت أين تطير الطيور؟ تطير الطيور في الفضاء، تعلو وتهبط وتتنقل هنا وهناك. لو سألتك سؤال تاني بيقول قدرة الطيور على الطيران متفاوتة، وضح ذلك. هنقول أن هناك طيور تطير في الفضاء، تعلو وتهبط وتتنقل فوق الأشجار وعلى الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية، وهناك طيور لا تطير. طيب، تعالوا نقرأ الفقرة اللي بعد كده. وهناك طيور لا تطير لأن أجنحتها لا تساعدها على الطيران، مثل النعام. كلمة النعام جمع مفردها نعامة. وطائر البطريق. كلمة البطريق جمعها البطاريق. وهناك الديك الرومي والطاووس. قرأ التلاميذ هذه المعلومات وهم يتصفحون موسوعة علمية في المكتبة. كلمة الطاووس جمعها طواويس. كلمة الطاووس جمعها الطواويس. كلمة موسوعة جمعها
موسوعات. لو سألتك هنا سؤال بيقول اذكر أمثلة للطيور التي لا تطير، قلنا زي ايه؟ زي طائر النعام وطائر البطريق والديك الرومي والطاووس. طيب لو سألتك هنا سؤال وقلت لماذا لا تستطيع بعض الطيور الطيران؟ ليه بعض الطيور لا تستطيع الطيران؟ هتكون الإجابة لأن أجنحتها لا تساعدها على الطيران. طيب لو سألتك هنا سؤال تاني وقلنا أين قرأ التلاميذ معلوماتهم عن الطيور؟ قرأوا المعلومات دي فين؟ قرأوها وهم يتصفحون موسوعة علمية في المكتبة، قرأوها في المكتبة. نقرأ الفقرة اللي بعد كده. وقد لفت طائر النعام أنظار التلاميذ. لفت معناها إيه؟ معناها جذب، ومضادها صرف. قد لفت طائر النعام أنظار التلاميذ، يعني إيه لفت أنظارهم؟ يعني جذب أنظارهم. ومضاد لفت صرف. فمع أنه طائر ضخم، مع أن النعام طائر ضخم، فإن له جناحان لا يستخدمان في الطيران. مع أنه ضخم لكن عنده جناحين لا يستخدمان في الطيران، وله رجلان طويلتان قويتان تمنحانه قدرة عجيبة على الجري. كلمة ضخم جمعها ضخام، وكلمة تمنحانه معناها تعطيانه. طيب مضادها ايه؟ مضادها تحرمان. قدرة عجيبة يعني قدرة غريبة، كلمة عجيبة معناها غريبة، ومضادها مألوفة أو عادية. تمنحانه قدرة عجيبة على الجري. رجليه الطويلة القوية هي اللي بتقدر تساعده على إنه يجري. طيب ما الذي لفت أنظار التلاميذ؟ إيه اللي لفت أنظار التلاميذ أول ما قرأوا المعلومات دي؟ أكتر طائر لفت انتباه التلاميذ هو طائر إيه؟ هو طائر النعام. بما يتميز طائر النعام، هتوصف لي طائر النعام وأهم مميزاته. هنقول إيه عن أهم مميزات النعام؟ هنقول إنه ضخم كبير الحجم، وهنقول إيه كمان؟ هنقول إنه له جناحان جناحان لا يستخدمان في الطيران، وله رجلان طويلتان. رجليه طويلة وقوية. بتعمل ايه رجليه الطويلة والقوية؟ بتساعده على الجري، ومش اي جري، ده بتساعده بتديه قدرة عجيبة على الجري، سريع جدا. طيب لو سألتك هنا سؤال وقلت لك لماذا يتميز طائر النعام بقدرة عجيبة على الجري؟ بسبب ايه؟ بسبب انه له قدمان طويلتان قويتان. طيب لو سألتك سؤال تاني هنا وقلت لك لماذا لا يستطيع طائر النعام الطيران؟ ليه؟ طيب هو قوي كده وعنده حاجات بتساعده كده وبيقدر يجري بسرعة، ليه مش بيقدر يطير؟ ليه؟ لأنه طائر ضخم وجناحاته مش مساعداه إنه يطير. طائر ضخم ووزنه تقيل وجناحاته مش مساعداه إنه يطير، لأن له جناحين لا يستخدمان في الطيران. طيب نقرأ الفقرة اللي بعد كده. وطائر البطريق أيضا لا يطير لكنه ماهر في السباحة. معنى كلمة ماهر أنه بارع في السباحة، سباح كويس جدا. طيب السباحة معناها العوم ومضادها الغرق. طيب البطريق ماهر في السباحة وإيه كمان؟ ماهر في السباحة وصيد السمك. إذن هو يستطيع السباحة بمهارة ويستطيع صيد الأسماك بمهارة لأنه يتغذى على الأسماك، وله قدمان قصيرتان عكس النعام. النعام رجليه طويلة، لكن البطريق عنده قدمان قصيرتان وله جناحان صغيران، جناحاته صغيرة. لو سألتك هنا سؤال وقلت لك بما يتصف
طائر البطريق. طائر البطريق اوصفهولي. هتقولي انه له قدمان قصيرتان وله جناحان صغيران. طيب لو سألتك سؤال تاني وقلت لك طائر البطريق ماهر في، هتقولي ماهر في ايه؟ اول حاجة ماهر في السباحة، وتاني حاجة صيد السمك. اذا طائر البطريق ماهر في السباحة وصيد السمك. لو سألتك هنا سؤال تاني وقلت لك لماذا لا يستطيع طائر البطريق الطيران؟ نفس السؤال اللي بنسأله عن كل طائر لا يطير. ليه؟ لأن له قدمان قصيرتان وجناحان صغيران لا يساعدانه على الطيران. والديك الرومي أيضا لا يطير، والديك الرومي لا يطير ويعيش في بيوت الفلاحين. أين يعيش الديك الرومي؟ في بيوت الفلاحين. ويعيش الديك الرومي في بيوت الفلاحين مزهوا بريشه اللامع الملون. مزهوا معناها متفاخرا، مزهوا معناها متفاخرا، ومضادها متواضعا. طيب هو بيتفاخر بإيه؟ بريشه الملون. ويتفاخر بإيه أيضا؟ يتفاخر أن ذيله الذي يشبه المروحة، بيتفاخر أنه عنده ذيل يشبه المروحة، بيقدر يفرده زي المروحة. طيب كلمة المروحة عكس جمعها المراوح. لو سألتك هنا سؤال بيقول أين يعيش الديك الرومي؟ هنقول يعيش الديك الرومي في بيوت الفلاحين. لو سألت سؤال تاني هنقول بما يزهو الديك الرومي؟ بيتفاخر بإيه؟ بيزهو بإيه؟ يزهو بذيله وريشه الملون. يزهو بريشه اللامع الملون وذيله الذي يشبه المروحة. آخر طائر عندي هنتكلم عنه النهاردة في طيور لا تطير هو الطاووس. أما الطاووس فهو طائر وهبه الله ذيلا جميلا، عنده ذيل جميل جدا ليس له مثيل. كلمة الطاووس مفرد جمعها الطواويس. الطاووس مفرد جمعها الطواويس. كلمة وهبه معناها أعطاه، ومضادها حرمه. طيب أما الطاووس فهو طائر وهبه الله ذيلا جميلا وريشا ألوانه عجيبة. مش بس ملون، ألوانه زاهية جدا، وألوانه جميلة جدا ومتنوعة، وتتجلى فيها قدرة الله في خلقه. حاجة جميلة جدا جدا، فأول ما تشوفه لازم تقول تبارك الله أحسن الخالقين. وريشا ألوانه عجيبة فتبارك الله أحسن الخالقين. طيب لو سألتك هنا سؤال وقلت لك ما معنى كلمة تبارك الله؟ معنى تبارك الله تقدس. تبارك تقدس وتنزه. كلمة تبارك معناها تقدس وتنزه. طيب لو سألتك هنا سؤال وقلت لك صف الطاووس، اوصف لي الطاووس. هتقول أنه طائر وهبه الله ذيلا جميلا وريشا ألوانه عجيبة فتبارك الله أحسن الخالقين. طيب لو قلت لك سؤال تاني وقلت لك ماذا نقول عندما نرى جمال الطاووس؟ هنقول نقول تبارك الله أحسن الخالقين. يا رب نكون استفدنا النهاردة من درسنا، وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.